السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ Ça va شويه؟ كيما مداري امير DZ من شمال المانيا، حدود دنمارك وبولونيا الفوق. المهم جيناكم اليوم على زوج مواضيع، موضوع غاز صخري، موضوع حراقه مساكن. موضوع الغاز الصخري احنا كلنا كجزائريين ضده، غير نتوما اللي راكم باغيينه، parce que راكم جبتوا شركات اجنبية وبعتوا الجزائر وما قدرتوش تعاودوا تولوا في هضرتكم، parce que بعتوها، بعتوا كل شيء، بقيتوا غير تقتلوا الشعب دروك بالغاز. علاه خاوتكم الصحراء؟ والصحراء وعلاه جاكم بعاد، جاكم قلاليل، الصحراء ما يتحقروش، الجزائر عمرها ما يتحقر. لكم دايرين في بالكم تحقروا صحاب الصحراء، الصحراوي عمرها ما يتحقر. الصحراء جابت رجال والجزائر جابت رجال، وحنا ما رانا سامعين به كاع، لا سلا لا بوتفليقه لا اي واحد فيكم رانا سامعين به. هاد الحكام اللي راهم يحضروا، حنا ولاد تيارت ورجال، ولاد الجزائر كاع رجال، والجزائر كاع جابت الرجال، والجزائر ولاده كيما يقولوا. تحية للجزائر خاوتنا من 01 ل 48 كاع 48 ولايه. تحية بلادنا وتحية الشهداء. واش غادي نقول لكم، الجزائر كاع راهم غادي واقفين وقفه ضد الغاز الصخري، واقفين مع خاوتنا في الصحراء. هذا ال message ماذا بينا يسمعوه صحاب الصحراء. حنا رانا من المانيا معاكم ضد الغاز الصخري، وغادي نخرجوا تظاهرة في برلين، في عاصمة برلين، ضد الغاز الصخري. هذه في برلين حتى تشوف العالم منا من برلين، يشوف السياسة الجزائرية تقمع في شعبها، دير هي اللي تبغيه، ماشي كيما الدول المتطورة تشاور شعبها. فرنسا قالت لك ما خرجش غاز صخري في بلادي، علاش؟ قالت لك ما يضر شعبي. بصح عندنا بلاد واحدة اخرى نخرجوا منها غاز صخري، هي الصحراء الجزائريه. فهم، عمر راسك يا عمي. تحية الجزائر، الجزائر علام drapeau، ماشي تحية بوتفليقة وسلال والشياتين، لا، تحية الجزائر drapeau علام. هذه وحدة. زوجنا حر خوتنا الحراقة ما جابهمش الخير. الناس ما كاش واحد عنده العقل ومات في البحر يا عباد الله يا عجبا. انا نستغرب كي نصيب مدرب عالمي، مدرب عالمي في الملاكمة، جاب اثنين تاع ال WBC، اثنين عالميين، داهم جابهم من الجزائر وهرب من ديك البلاد. سو علاه؟ عرف باللي ديك البلاد ما تعطيش فلس واحد، ومشي قضية تاع الدراهم، ما عبرتهاش حتى. parce que علاه هما يفوتوا الشابة وردة والشابة خيرة والشابة حسام وسفيان دزاير شو، يفوتوا خساني، وهادو اللي يبغوا يفوتوهم في التلفزيون، mais الرجال ما يفوتوهمش. يبغوا ولاد فرنسا ويبغوا الكور تاع فرنسا، بصح ولاد بلادها، ولاد المجاهدين، ولاد الشهداء ما يبغوهمش، ما يحبوهمش خويا. المهم هذه هي. ثانيا فوتكم السي خالد بن ناصر، والله صار لينا الشرف قسما بالله، عندنا تيارت جابت راجل كيما هذا والجزائر جابت. تيارت ما عندناش، ماشي قضية تاع عنصريه، ولكن نبغى نحدوا المواقع بس. هذه هي و هو اخونا تفضل. السلام عليكم خاوتي في كل مكان، كاع احنا جزائريين، كاع عرب ان شاء الله بربي خاوه. كاع خاوه. وكاع خاوه امام ربي، وما نفرقوا حتى من واحد. الشيء اللي كان يقول فيه خويا امير صح فيه صح، نيشان، كلامه صواب صواب ودواء، واللي يعرفوه يدورها في راسه ويسيبها نيشان دواء. انا ال sujet تاعي هو ضد الشيء اللي راه صاري. انا كي نقول لك بطل العالم خرجت ولا c'est-à-dire ب les preuves. هذه الاولى باش نبداوها، نبداو بال WBC. راك تشوف فيها يو هاي WBC، هاو اسمي، بالك ما تعرفوا اسمي ولا، هاو بن ناصر خالد مذكور تاع WBC. هذا نبين لكم باني انا عندي مرتين مخرج، زوج مرات بطل العالم WBC ومرة IBO championnat du monde، ثلاثة بطل العالم في افريقيا، في جميع الدول العرب. ما كاش اللي عندهم ولكن كيما هكا ما كاش اللي خرج حتى الان. اللي خرج يجي يحاسبني ويحاسبني بالورقه، ماشي يحاسبني غير بالهضره. ها واحدة من الزوج، الزوجة من الحال تشرف. هيا هل ترى في بالكم انتم اللي راكم تسمعوا فينا ولا اللي راه يسمع فينا اخويا امير ولا ذوك، يا ترى انت يا مدرب عالمي خرج لك ثلاث مرات بطل العالم، واحدة في ال IBO وزوج مرات في ال WBC، ما يسحقش انه تكرمه، ما يسحقش انه تعطيه غير خدمة باش يعيش روحه، باش ياكل ويشرب. 43 عام في عمري خدمة ما عنديش، ما كاش اللي عطاني في الماكينة. ما كانش اللي يقول لك عطاني خدمه، روح لي هنا يقابلني. 43 عام ما سويتش خدمة عندي في بلادي، والله ما سويت. كرست حياتي للرياضة هذه باش نطلع، باش شرفت الجزائر، شرفت الشهداء، شرفت الاعلام ترفرف اللي مات عليه 1.5 مليون شهيد هذاك. Alors كي تشوف التكريم، نهار اللي يكرموا، بغاو يكرموا soi-disant الملاكم، عطاوه تلفزيون صغير، وانا شعطاوني؟ Serviette مع عبد الرؤوف، بطل عالم مرتين، ثلاث مرات IBO، زوج مرات WBO. والله قسما بالله والتصويره راهي عندي في الاخر، survêtement تاع عبد الرؤوف تاع موس، وتسيب شرف، تحية وتقدير وشرف من عند المجلس العالمي للملاكمه IBO. ترسل لك، شوف، ترسل لك ورقة شرف وتقدير. شوف كي تقدر، شوف الناس كي تقدرنا، وحنا قدرونا ب survêtement عبد الرؤوف في بلادنا. كيفاه ما نهربش؟ 43 عام فيها ما سويتش خدمه، ما سويت لا خدمة لا والو، لا دار لا حتى حاجه، لا دوار كما قلت لك. كيفاه ما نهربش؟ نهرب، هربت عند خاوتي هنايا. هنا الجزائر. والله لا هربت عند خاوتي، والحمد لله رفدوني هنايا، وراني هنايا الحمد لله، وراني في رحمه ربي، وان شاء الله المسيرة تاعي منا تكونوا منا. انا كان شفت بلادي رفدتني وعطاتني ومدت لي واسد، على ما نقعدش في بلادي؟ نزيدها في بلادي وما نزيدهاش في بلاد الناس. انا جزائري حر وتيارتي حر ودمي هنايا، والعرب واقف مع العرب، مع اي دول عربية نوقف معاها، parce que عربي حر انايا وتيارتي حر، وما نخاف حتى من واحد، نخاف غير من الله تعالى اللي خلقني، parce que اللي خلقني اللي يضر يضرني ربي، parce que نتايا فاني خلقك ربي، واللي يضرك يضرك ربي، والمادة اللي عطاها لك ربي ما عطاها لك لا واحد اخر لك، كيما عطاها لك ينجم يقلعها لك ويعطيها لي انايا. وانا نشد في ربي، ما نشد في حتى واحد، نشد في ربي سبحانه. انا ما نخاف حتى من واحد والحمد لله. انا كون عطاتني بلادي والله نقعد في بلادي ونزيدها في بلادي. انا خرجت لها راجل، خرجت لها بطل عالم ثلاث مرات، بصح ما عطاتني والو، هربتني. انا هربت علاه؟ حتى نهرب علاه؟ ما نزيدهاش في بلادي ونخرج ابطال واد اخرين ونطلعهم ونوزهم؟ بصح ما صدتش اللي يوقف معايا، صدت الجالية مساكن، خاوتي اللي من بلادي ولاتي يحضنوني وقالوا.